رشيد اليزمي عنده اكثر من 40 سنة ديال البحث العلمي. اولا خدت الدبلوم ديال المهندس في ال électrochimie، chimie، يعني الكيمياء الكهربائيه، في غرونوبل فرنسا. وكان الحلم ديالي ملي كنت صغير ان نكون باحث علمي. اذا ملي خديت الدبلوم ديالي، اول حاجة طلبت باغي ندخل الدكتوراه. وفي السنة الاولى ديال الدكتوراه، البحث العلمي ديالي في الدكتوراه، اكتشفت الغرافيت اللي يستعمل الان كطابق سلبي وسالب في بطارية الليثيوم لحد الان، 1980 ذاك الوقت الى حد الان. اذا باحث علمي، ومن بعد ما زعما سافرت بزاف، لان الحمد لله الناس بداو تعرفوني شوية في اليابان. دوزت عامين في اليابان ما بين 1988 و 1990. كنت في كيوتو، كنت في قدام ناغانو، واحد المدينة سميتها شينشو University. المهم عامين تعلمت اليابانيه، تكلمت شوية اليابانيه. من بعد رجعت لغرونوبل، دوزت فيها 10 سنين. ملي رجعت في غرونوبل كان 1990، 1990 في juillet 1990 كنت مازال في اليابان، والشركة سوني استدعوني للمخبر ديالهم. كان اجتماع ودرت محاضرة وداك الشيء، يعني الاستقبال كان هائل. قلت الناس هادو علاش استقبلني هكا؟ كنت متعجب. من بعد ما درت المحاضرة دي جلسنا نتحدثوا، والرئيس ديال المخبر قال لي: السي اليزمي، شكرا اللي جيتي ودرتي المحاضرة ديالك، ويعني كانت مهمة بزاف لينا، ولكن بغينا نقول لك واحد القضيه: انت اول عالم ياباني ولا امريكاني ولا اللي غادي يعرف هذه الحقيقة هذه، وهي ان في سبتمبر، كان في juillet، دابا شهرين، غادي نبداو نصنعوا ونسوقوا اول بطارية ديال الليثيوم قابله للشحن وفيها الاختراع ديالك. ملي رجعت 1900، زعما في واحد الشهر من بعد رجعت في حياتي، في سبتمبر 1990 رجعت لغرونوبل، المختبر ديالي في غرونوبل. رئيس ديال البحث العلمي في هادشي البطارية ديال la NASA في la Californie تنعرفو، عيط لي قال لي: السي رشيد، عندنا واحد المؤتمر في كاليفورنيا، في سان فرانسيسكو، وبغيناك تجي، انت اللي غادي تقول لنا هادشي ديال الغرافيت الى اخره. هي هذيك فاش بدات العلاقة مع la Californie ومع la NASA. ذاك الوقت، ذاك السنه، سنة من بعد كنت تزوجت، وسنة من بعد زادت البنت ديالنا الى اخره. قلت له: الله يخليك صبر عليا. 10 سنين هو مخلي ال poste من 1980، من 90 الى 2000، حتى ل 2000. قلت له: حتى تكبر بنتي وسميتو عاد نجي. وجينا، مشيت انا والزوجة ديالي ومراتي، ومشينا لكاليفورنيا وبدينا نخدموا مع la NASA ومع California Institute of Technology، اعلى ما كاين في العالم. عندهم 32 prix Nobel، غير هذا جامعه بوحدها في العالم، اكبر ما كاين في العالم. اذا الحمد لله، هذا الشيء بغيت نقول لك ان العلم ما عندوش الحدود. ملي كل واحد معترف به ومعروف بان دار شي حاجة مهمة بزاف، كل شيء تيعترف بك وتيحترمك وتيستدعيك. من بعد ما دوزت 10 سنين في كاليفورنيا، هذاك كان رئيس بوش، كان سميتو le terme الثاني ديالو، كان دوز جوج. خطب على عندهم الخطاب السنوي كل عام، The State of the Union. قال لهم: انا الحلم ديالي وهو ان دابا 10 سنين ولا 15 عام يمكن التكنولوجيا تتقدم لواحد الدرجة باش يمكن السيارة بالهيدروجين يمكن تمشي من نيويورك حتى لوس انجلوس في المثل. اذا قطع التمويل ديال الليثيوم وغادي ينزل الفلوس الملايير كلها الا في الهيدروجين. هادشي في 2007. ملي سقت الخبار قلت لهم: الله يخليكم، انا صافي نرجع في حالتي لفرنسا. وهذاك الاستاذ الجامعي صديقي، زعما زميلي في كاليفورنيا، قال لي: الله، هادشي حنا خدمنا في الهيدروجين. قلت له: انا بالنسبة لي كاين شحال مازال، وما نخليش رئيس يعني سياسي يحكم فيا شنو خصني ندير انا كعالم. اذا نرجع في حالتي مزيان. بقيت معاه واحد العامين على ما سالينا. كان الطلبة في هادشي ديال الدكتوراه. ملي سالاو الطلبة الدكتوراه ديالهم في 2000، كنت غنرجع في حالتي لفرنسا. حتى واحد 3 شهور ولا قبل، حنا موجدين كلشي وكلينا العمارة وكلينا كلشي في فرنسا الى اخره، راجعين، والبنت قيدناها في واحد ال lycée فاش غدوز الباك ديالها، كلشي. جا واحد السيد من سنغافورة وقال لهم: باغي نتلاقى مع السي اليزامي. تلاقيت معاه في قهوه، قلنا شربنا قهوه. قال لي: عندي واحد المعهد ديال البحث العلمي في الطاقه، غادي نفتحوه، اكبر معهد في جنوب غرب ولا غرب جنوب ديال اسيا، غادي يكون في سنغافوره. الله يخليك اجي نعرض عليك. هضرنا على les batteries au lithium. قلت لهم: مزيان. قبلت. هو كان فخ. ملي وصلت ودرت المحاضرة ديالي وكل شيء داز مزيان، وجلسوني مع في الطبلة ديال الوزير. كان الوزير جا دشن داكشي والرؤساء الى اخره. جلست واحد الطبله، كبروا بيا. ديما تنتعجب تشوف هذا الشيء. هذاك السيد اللي تلاقيت به في كاليفورنيا قال لي: وشوف السي رشيد، هذا الشيء اللي قلت لنا. انا قلت لهم: الا كان عندي الفلوس دابا، عطيتيني واحد 10 ولا المليون ديال الدولار، ها فاش غندفعهم في البحث العلمي في البطاريات. هادشي اللي قلت لهم، تعطوا road map، نديروا هذه ونديروا هذه. قال لي: نعطيوك نديروا هذا الشيء هذا وخليك معنا بانك. قلت له: لا، ما يمكنليش، انا نرجع لفرنسا. ملي رجعت لكاليفورنيا، جلست مع الزوجة ديالي وبنتي، قلت لهم، قلت لها: اش كاين؟ واش كاين؟ قالت لي: راسي نمشيو. حتى هي هذيك. اذا من بعد ما ساليت مع كاليفورنيا، مشيت لسنغافوره في 2010 لحد الان. اولا، لحد الان غادي نقول لك الخطاب ديال بوش، ديال الرئيس بوش، كان في 2007، وحنا دابا في 2021، ياك؟ 14 عام من بعد، واش كاينه شي سيارة غادية بالهيدروجين؟ ومسكين، الله زعما الله يطول له عمره، كم غادي يموت ما يشوفهاش. هادشي اللي بالنسبة لي، ما تكونش شي سيارة اللي غتمشي من نيويورك لوس انجلوس وفيها الهيدروجين، وزعما تكون يعني مصنوعه. يمكن نديروا un prototype، ما كاين مشكل، ولكن زعما تصنع بالملايين ما كايناش. هذه الاولى. اذا الناس كانوا تيظنوا ديما، لحد الان مازال تنظنوا بان الهيدروجين هو احسن ما كاين. كيف تيقولوا، في الكاغيط من تحسب تلقى ان الهيدروجين ما كاينش احسن منه. هذا صحيح، ولكن الهيدروجين ماشي سهل. اولا، الهيدروجين ما تلقاوش naturellement، ما كاينش في la nature، قليل. اذا خصك تصنعو، اما تصنعو من البترول، ال pétrochimie، ولا تصنعو من الكهرباء، l'électrolyse. هادشي اللي كاين. الا بغينا نديرو الهيدروجين ما بالهيدروجين الاخضر، زعما النقي من ناحية ديال البيئه، خص يدير l'électrolyse de l'eau. هادشي اللي كاين. هذا الخطا الاول. الخطا الثاني واللي صعيب، ان في 2014 هذه الاكاديمية الوطنية ديال الهندسة في واشنطن دي سي عيطوا لي: غنعطيوك اعلى جائزة اللي تنعطيو للمهندسين، تسموها جائزة درابير، اللي بحالها بحال ال prix Nobel ديال المهندسين، غنعطيوها لك السي رشيد. مزيان، مشينا. قالوا لي: كنت تستدعي 10 الناس، الاصدقاء ديالك تستدعيهم، مرحبا بهم. استدعيت 10 الناس وجينا العائلة كلها، وكان واحد الصورة ديالي في فيسبوك هي هذيك. المهم، احنا الرئيس ديال هذا المعهد ديال الهندسة درنا الغداء، تغدينا، كنا اربعة اللي شدوا الجائزه. من بعد، هذيك الكاتبة ديالو جات لعندي، قالت لي: راه كاين واحد الصحفي من National Public Radio américaine، كتسمع في امريكا كلها، بغا يدير معاك شي استجواب. قلت له: اش انا؟ كاين واحد الميريكاني تيهضر الانجليزيه، السيد شويش good enough، كانت عنده كدا 90 عام معين. قلت له: كاين واحد جوج الياباني ما تيهضروش الانجليزية مزيان، انت مزيان. الحاصل قلت لها واخا، ما كاين مشكل. عيط لي السيد، لاباس؟ قال لك مبارك مسعود، وش زعما اللي خديت هذه الجائزه. فسرنا السي رشيد علاش بكم اربعة وكل واحد شنو دار. فسرت له، هذا دار هذا وهذا دار هذا الى اخره. فسرت داك الشيء مزيان. وعندنا اسئلة اخرى، شنو هي زعما المستقبل ديال البطاريات الليثيوم، فين غادي نستعملوهم؟ هادشي كله اسئلة زعما عاديه. قال لي عندي اخر سؤال. قلت له ما هو اخر سؤال؟ قال لي اخر سؤال، شنو هو الراي ديالك في البحث العلمي وفي الصناعة ديال بطاريات الليثيوم في امريكا؟ قلت له واش بغيتي جواب تقول له لسان الخشب ولا بغيتي جواب دبلوماسي ولا الجواب ديالي؟ قال لي لا، بغيت نعرف الراي ديالك الحقيقي. قلت له شوف، انا دابا خدام مع كنت خدام ذاك الوقت قبل مع California Institute of Technology، ولقيت العلماء الامريكان ما كاينش ما احسن منكم عالميا من ناحية العلم والبحث العلمي، راه ما كاينش ما احسن منكم عالميا، انتم رائدين في العالم في هادشي البطاريات وفي كل شيء. ولكن ما تفهمتليش علاش كاين ما بين هذا يعني المستوى العالي ديال البحث العلمي والمستوى ديال الصناعات البطاريات في الليثيوم، علاش ما هذا يعني المجهود كله ما عطاش واحد النتيجة في صناعة البطاريات في امريكا؟ قلت له انا نقول لك صراحه، وصلت لواحد يعني la conclusion، وهو ان الامريكيين ما تعرفوش يديروا البطاريات الليثيوم. هادشي قلتها له، وانت راك عاد يعطيوك الجائزه، الجائزة تقول لهم ما تتعرفوش. قلت سبحان الله، يمكن يبدلوا الراي ديالهم، ولكن بالعكس. وقلت له انا تنظن احسن حاجة يمكن امريكا دير وهي تجيب شي شركة اجنبية ودير هي اللي دار لهم داك الشيء اللي دار تسلا. ايلون ماسك عمره ما دار البطارية في حياته. شنو قلب في العالم، دار بحال مشى للسوق تيتسوق هنا وهنا وهنا، مشى عند les Coréens، مشى عند les Taïwanais، مشى عند les Japonais et cetera. يقلب شكون هي احسن، لقى les Japonais هما احسن، باناسونيك. اذا جاب باناسونيك، هما اللي صنعوا له شكون تنسميوها la gigafactory ديال تسلا، c'est باناسونيك. اولا تسلا بالنسبة لي، ملي مشيت زرتهم واستدعاوني وجيت لعندهم واستقبلوني مزيان ودرنا ومشيت ودرت عندهم محاضرات واحد 3 سنين كنت عندهم، النص ديال الباحثين اللي كانوا الطلبة ديالي. الاستاذ لاباس، جلسوا زعما voilà. ايلون ماسك ما عنده حتى شي علاقة بالبطاريات، c'est un financier، c'est un quelqu'un qui عنده خبره وعنده une vision وعنده حلم وتيحلم الناس. ما عندي ما نقول، زعما extraordinaire، ولكن c'est pas scientifique. فهمتي؟ الى استدعيتي وقول له نجلسوا نديروا حوار على البطاريات مع رشيد زعما يهرب، نقول لك صراحه، ما يجيش، ما يقبلش، لان ماشي شغالو. هو شنو تيقول؟ تيقول غادي ننزل الفلوس، الفلوس هما اللي يحلوا المشكل. هادشي هذا هو الفكرة ديالو. اذا جاب زعما الطلبة وجاب الباحثين العاليين الى اخره، ولكن هادوك ما يمكن لهم، ماشي لازم يفكروا بان يمكن لهم يغيروا العالم. قلال الناس اللي تيفكروا يغيروا العالم، وبعض المرات يمكن تغير العالم بواحد الفكرة سهلة بزاف. انا جون جودينوف اللي شد ال prix Nobel، كنت جالس معاه تنتعشى كالتك، قال لي اش كدير هادشي دابا؟ ما عندنا ما بقينا ما نديرو في الليثيوم batterie، الليثيوم صافي راه موجدو وداك الشيء. قلت له لا، كاين مازال ما يدار. قال لي شنو؟ قلت له تفكر بحال دابا في عاود الليثيوم نستعملوا الفليور. قال لي كيفاش؟ قلت له هي الفليور دير هكا وهكا. فسرت له كيفاش la batterie ديال الفليور ولا بقى يشوف فيها. عرفتي، كنا في واحد un restaurant بحال britannique، un club، كلشي بيانو وداكشي، une ambiance californienne. واحد الساعة قال اويلي اويلي، هاد الفكرة عمرها ما جاتني، تبارك الله عليك رشيد. الناس بدات يقولوا صدعتي الناس. you made my day. قال لك عرفت شنو you make my day؟ زعما هذا النهار نهار voilà. ما جاتوش الفكره. كاين ناس ما تجيهمش الفكره. ال fluor اسيدي يمكن على الاقل 10 المرات ارخص من الليثيوم اولا، وثانيا عنده نفس القدرة ديال الشحن، زعما ديال الطاقه، يخزن الطاقه، يمكن يخزن الطاقة اكثر، 3 المرات اكثر من الليثيوم. ولكن بحال الليثيوم، تنقول للناس الليثيوم بحال سبع، يمكن له ياكلك، خطر، يعني عنده الطاقه، فهمتي؟ بعض المرات علاش البطارية تينشعلوا، تيوقع لهم ولا explosion ولا خير، لان c'est l'énergie. هذا ال fluor بحالو بحال الليثيوم، غير الليثيوم زائد وال fluor ناقص، زعما les signes ديالهم بحال زائد وناقص، voilà. ال fluor sur papier يمكن له يخزن 3 المرات اكثر من الليثيوم من الطاقه، كل كيلو ديال ال fluor يمكن له يخزن اكثر. بعض المرات خص الواحد يدير نقطة بنقطه، بشوية بشويه، حتى تنضمنوا بان هذا وصلنا لهنا وندوزو. انا ما عطاونيش الوقت باش يمكن لي نوصل لهذيك. اذا هادشي راه مازال، واليابانيين دابا خدامين، عندهم مشروع وطني باش يخرجوا بطاريات ال fluor. النموذج المغربي قبل من هذا النموذج الجديد ديال voilà، النموذج الجديد يمكن ان يبدل الاشياء، ولكن النموذج القديم قبل من 2021 وهو ان انت يعني عندك الصناعة ديالك، انت يعني entrepreneur في المانيا ولا في اسيا ولا شي حاجه، وعندك des usines déjà، كتصنع الزجاج، كتصنع السيارات، كتصنع شي حاجه، وغادي تجي للمغرب وتقول لهم انا باغي نحل واحد المصنع في المغرب، تقول لهم مرحبا بك ونأيدوك معك. هذا عنده اولا الخبرة وعنده كل شيء، اذا الحاجة سهلة بالنسبة للمغرب، تتكون سهله، وزعما الخطر باش زعما هادشي ما ينجحش قليل، voilà le risque قليل. انا جيت قلت لهم في 2014 من بعد ما توجيني صاحب الجلاله، وقلتها له، قلت له انا السمع والطاعه، الا كانت شي حاجة في هادشي ديال البطاريات، انا تعرف انا في سنغافورة، كل واحد يعرف يتلاقى بيا، ما كاين حتى مشكل. والمشروع انا اللي ديما كنت نفكر بان المغرب عنده المؤهلات باش يكون اول بلد عربي اسلامي افريقي لصناعة بطاريات الليثيوم، وبديت هادشي في 2015 وتنقولها، ومازال لحد الان تنقولها، ما تغيرتش. غير النموذج ما عارفينش كيفاش يديروا معاه. كنت انا صانع كبير وعندي واحد المعمل في امريكا وتنصنع البطاريات الليثيوم، نقول لهم انا les amis جاي وغادي داك المصنع ديالو غادي يديروا في المغرب، ما كاين حتى مشكل. ولكن جيت انا بالفكره، وديك الفكرة حنا بانيينها، لان هضرنا مع الشركات الكبار العالمية اللي كلهم يجيو ويساعدونا، ما كاين حتى مشكل، هادشي كله يمكن له يدار. غير هاد النموذج هادو ما جربوهش، اذا خافوا الناس، يمكن خافوا، قالوا لان يعني الاستثمار وصل مليار ولا اكثر ديال الدولار، على الاقل خص مليار، 2 المليار حسن. وهذا المعمل ديال تسلا طاح عليهم ب 10 المليار ديال الدولار، باش تعرف زعما الاستثمار كبير. اذا يمكن شافوا بان حنا ماشي قالوا لي زمير تيعاود الخرايف ولا شي حاجه، لا، قالوا المغرب ك écosystème يمكن ما مستعدش لهذا الشيء هذا. شنو درنا حنا في المغرب؟ درنا غونو، درنا PSA، درنا TGV، ياك كلهم كانوا قبل. شنو جات الشركة ديال TGV فرنسا جات المغرب، دارت TGV في المغرب. شنو هو الخطر؟ ما كاينش، عارفين ما TGV عنده 30 ولا 40 عام خدام، اذا ما كاين حتى مشكل. بالعكس، هذا المشروع ديال بناء مصنع ديال بطاريات الليثيوم شوية بالنسبة لهم جا risqué. حنا ما عندناش تقدير risque، خطر ديال شي حاجه. كانت شي هيئة وكتجلس ويقولوا الملك باش يعني سابقين العالم، تيعرفوا شنو هو le risque، وتعرفوا بان الا نجحت وحده على 10 راه مزيانه، تخسر 9 المرات وتربح مرة راه مزيانه. حنا في المغرب خصنا نربحوا 100%. هذا الشيء اللي خص الواحد بشوية بشوية بشويه، هذه الافكار تتبدل، فهمتي؟ يمكنش المشروع كاين مشاريع اللي في المغرب ما تيوصلوش. كاين شحال الناس خسروا الفلوس، استثمروا وما وصلوش. ما كاين مشكل، ماشي لا خصنا زعما التاريخ غادي يتوقف لان واحد المشروع ما وصلش. ولكن هذا الحمد لله بنيناه vraiment على اساس، ولقينا نفس الشركات ديال اللي مشاو لعند تسلا بغاو يجيو للمغرب. اول فكرة قديمة هذه، زعما la continuité ديال la pensée ديالي. تنقول خص اولا يكون واحد الارضية ديال البحث العلمي وديال المهندسين. واش عندنا دابا شي مدرسه ديال المهندسين اللي تتهيئ المهندسين في المجال ديال البطاريات الليثيوم؟ ما كايناش. كاين l'électricité، كاين génie civil، كاين اللي بغيتي كاين، ولكن ما كاينش خصوصا في البطاريات. ولو نقولوا يمكن شوية بدات نسميو بالطاقة المتجدده، بداو شويه، لكن شكون عندنا في يعني مختص في الهيدروجين في المغرب؟ ما كاينش. بالنسبة لي ما عرفتش شكون، يمكن كاينين وانا ما تنعرفهمش، وتنتمنى يكونوا كاينين وبداو يتكلموا على الهيدروجين في المثال. اذا قلت مع راسي بما ان الان زعما تاريخيا الدول كلها المتقدمة بدات تلغي السيارة الحراريه، من دابا 2030 شحال ديال الدول من المانيا، فرنسا الى غيره ما يبقاوش يصنعوا السيارات الحراريه. اذا هذاك l'usine ديال رونو في طنجه عم واش غادي دير؟ واش غتبقى كدير الحرارية لان حنا في افريقيا نقول لهم هذوك خليهم، ولا غادي يبداو يديروا حتى هما، يبداو يصنعوا البطاريات، يبداو يصنعوا السيارات الكهربائيه؟ لازم. اذا قلت مع راسي خص على الاقل دابا باقي لنا واحد 5 سنين ولا 10 سنين، نبداو من دابا نهيئوا الاطر المغربية اللي تتفهم شنو هي البطارية وكيفاش تكون تستعمل، ونديروا البحث العلمي باش نطوروها اكثر. هذا هو المشروع سهل. وثانيا باغيين نعطيو يعني نهيئوا الظروف باش الشباب المغربي، الباحثين ولا يعني الناس اللي في هادشي ديال الهندسه، يمكن لنا نصيفطوهم البلدان اللي متقدمة في البحث العلمي، صيفطوهم لفرنسا، المانيا، انجلترا، كندا ولا امريكا ولا في اسيا، يجيو عندي سنغافوره. حنا عندنا مرحبا بهم. كل عام تيجيو عندي ثلاثة المغاربة تيدوزوا ال stage ديالهم ديال الهندسه، ما كاين مشكل. وكاين شحال ديال الاساتذة اللي باغيين يجيو عندهم المغاربه، كاينين بزاف في سنغافوره كاينين. اذا هذا هو. وثالثا ورابعا وهو ان يكونوا هذاك ال centre غادي يبدا يهيئ اجتماعات وندوات ومؤتمرات حول البطاريات باش نجيبوا اعلى ما كاين في العالم، مختصين، ويديروا لنا هنا ويتلاقاو مع الشباب وداك الشيء باش voilà on crée un écosystème scientifique autour des batteries au lithium. هذا هو المشروع. ماشي زعما ال voiture électrique تصنع في المغرب ما كاين حتى مشكل. بطبيعة الحال تنظن بان PSA و رونو غادي يصنعوا السيارات الكهربائية في المغرب، ما كاين حتى مشكل. ونقولوا هذه زعما نقولوا بانهم السيارات مغربيه، يعني مصنوعين في المغرب و un écosystème الى اخره، ما كاين حتى مشكل. القلب ديال السيارات الكهربائية هي البطاريه. البطارية يعني الثمن زعما القدرة ديالها هي اكثر من 30 35% ديال الثمن ديال السيارة هي البطاريه، هي الاهم، لان الموتور هذاك المحرك الكهربائي عمره ما كيموت، يدوز لك 20 عام ما كاين حتى مشكل. البطارية تتموت في 5 سنين، 10 سنين. اذا زعما le centre، الاساس ديال سميتو هي البطاريه. اذا الا ما كناش لما صنعناش البطارية في المغرب وصنعنا غير le cadre ولا les pneus ولا les roues ولا شي حاجة ولا le volant ولا les sièges، البطارية تيجي من الصين. اذا هذا هو تنقول مع الاسف، لان شنو كنديروا حنا في المغرب؟ كنصدروا الكوبالت ديالنا لل Chinois وتيرجعوا هنا في البطاريات. علاش ما نستعملوش سميتو الكوبالت ديالنا؟ والفوسفات. المغرب عنده 80% ديال المخزون ديال الفوسفات العالمي. علاش ما نستعملوش الفوسفات ديالنا في المغرب باش نصنعوا la cathode ولا l'électrolyte à base de phosphate؟ هادشي كله كيمكن له يدار. السوق ديال بطارية الليثيوم كيتزاد 20% سنويا. وصلنا دابا على 90 مليار دولار سنويا دابا في 2021. في 2030 ولا قبل غادي ال double، اذا اكثر من ال double كل 8 سنين ولا 9 سنين ال double. وهادشي كله عارف بان تنشوفوا شحال ديال السيارات الكهربائية اللي خصنا، وخصنا شحال ديال البطاريات، وخصنا شحال ديال الليثيوم، وخصنا شحال ديال الكوبالت. هادشي كله تيتحسب ساهل. اذا بدا شوية ديال الضغط على الكوبالت وعلى الليثيوم وعلى الفوسفات وعلى هادشي كله، غادي يوقع الضغط عليه لان الثمن ديالو غادي يطلع. بما ان حنا زعما العالم كله باغي هاد الصناعة الجديدة اللي يعني متطورة اولا، وثانيا عندها يعني l'empreinte ديالها في البيئة اقل، ما كاينش les gaz à effet de serre، ما كاينش et cetera et cetera. كلشي غادي ليها، كلشي غادي ليها. اذا ما باغيينش الاثمنه تطلع بزاف، لان بدات la batterie الليثيوم الثمن ديالها تطلع بزاف، الناس ما يمكنلهمش يشريو. اذا خص يكونوا les réserves، وملي تيشوفوا كاينين les réserves كلشي تيبغي ياخذهم. هذا اللي كاين. اذا غادي يوقع، لازم يوقع شوية ديال كتحركات باش شكون اللي غادي يستغل هذوك الموارد ديال الكوبالت وديال الليثيوم وديال التاليوم الى اخره اللي موجودة في كيف قلتي في الميدان المغربي، في البحر الابيض المتوسط. اذا تنتوقع بان الدول غادي تلقى واحد l'équilibre، لان حنا عندنا، نقولوا في المثال، عندنا الكوبالت وعندنا الليثيوم في المثال، وما عندهم مخبرات كيفاش يمكننا ناخذوا ذاك الكوبالت ونرجعوه ندخلوه في البطارية. نتفاهموا بيناتنا. هادشي كله كل واحد خصو ياخذ طريف من الخبز ولا ديال une part du gâteau، voilà، لان sinon توقع حرب، c'est ça. لان شوف المشكل اللي وقع ما بين امريكا والصين بما يسمى les terres rares. les terres rares كيستعملوا في هادشي ديال l'électronique. الصين عرفوا بان عندهم واحد la position لان هما اول دولة في العالم في هادشي les terres rares. اذا عندهم باش يمكن لهم مع امريكا تقول نقصوا لنا هذه، حنا نقصوا لكم هذه. وضروا كثير شي اليابانيين. اليابانيين عندهم هاد الصناعه، هادشي ديال l'électronique عالية بزاف. اذا من ما بقاوش يمكن لهم يمشيو للصين وياخذوا الموارد ديال les terres rares، وقع مشكل، هذا وقع مشكل. إخواني أخواتي، السلام عليكم. لا تنسوا دعمكم لنا بالاشتراك والإعجاب بالفيديو والنقر على الجرس للاطلاع على الجديد.